طبعا هون الفقرات هاي يعني أنا شرحت هون الأهم، ولكن برجع بحكي انتو كطلاب دبلوم ما بمنع انه احنا نقرأ هاي الاشياء قراءة. طيب عندي هون يعني تقريبا خلصت وحدة الطبيعة الصامتة. في عنا هون تمارين بالجانب العملي، رح نحدد ايش هي الواجبات اللي رح نعملها لحتى نخلص من رسم النسب البشرية. خليني افتح كمان.